نتابع جميعا عزة شرفاء الهالة بقيادة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. محمد مريوط، رئيس جمعية الهالة الفروسية التقليدية والأعمال الاجتماعية والثقافية. كنظموا هذه النسخة. والآن جاء دور عزة شرفاء الهالة بقيادة المقدم محمد ديدي، من بعده هشام فوق، من بعده. كنطمحوا ان شاء الله انها تكون هذه النسخة في المستوى الكبير اللي ترضي الجمهور وترضي الخيالة المشاركين معنا، اللي كتشارك معنا 22 علفه جاتنا من جميع المناطق، وعدد الخيول 495 فرس حسب الاحصائيات اللي درنا في الصباح. كنشكروا جميع الاخوان ديال موالين الخيل اللي ساهموا معنا وشاركوا معنا، وكنشكروا الجمهور الكريم، وكنشكروا جميع من ساعدنا وساهم معنا ومن دعمنا. كنشكروا السيد عامل اقليم سطات، وكنشكروا السيد قائد قيادة راس العين ورجال الدرك الملكي بقيادة القائد الجهوي، كنشكروا رئيس دائرة بوحميد الجنوبيه، وكنشكروا رئيس المجلس الاقليمي سطات، وكنشكروا جميع الاخوان اللي مدوا لنا يد المساعده، وكنشكروا رؤساء الجماعات القرويه. يلا السيد محمد ديدي، على بركة الله، بالتوفيق ان شاء الله. المزامزه، جميع الاخوان، رئيس جماعة واد نعناع، جميع الاخوان اللي ساعدونا ويدوا لنا يد المساعدة من اجل انجاح هذه النسخه، وكذلك رئيس بلديه سطات بالنيابة السي حسن الطالبي، وجميع الاخوان بدون استثناء، واللي نسيناه اسمح لنا، ورئيس جماعة دار الشافي السي حسن الريحاني. شنو الانشطة اللي كاينه؟ انشطه، كاين التبوريده كاين، وكذلك كاين يوم كاين نشاط ثقافي ديني بالزاوية ديال سيدي محمد بهلول، ديال الذكر والحكي ديال كلام سيدي محمد بهلول. كذلك كاين بالخيام، بعض الخيام ديال الموسيقى. يلا سي محمد ديدي.